السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هشرح لكم طريقة عمل معجون الجبسن بورد. اولا ايه الحاجات المطلوبة منك؟ ثانيا ايه نوع المعجون اللي انت هتشتغل بيه؟ انت بتجيب جردل بلاستيك فاضي زي كده وبتحط فيه كمية المية اللي انت عاوزها اللي انت محتاجها، تمام؟ وبتجيب شكارة المعجون بتاعتك. طبعا في انواع كتيره معجون موجوده في السوق. في مثلا نوع زي ده كده اسمه ايزي فيل، في نوع تاني اسمه الممتاز، ده بالنسبه لنا احنا هنا في مصر. في ايزي فيل، في الممتاز، في حاجه تانيه اسمها كنف، وفي بعض الناس بيقولوا عليه كنوف، وفي حاجه تانيه ماركه تانيه اسمها اللافارج. طبعا اللافارج ده حلو جدا بس قليل قوي في السوق، يعني تروح تلف عليه ما تلاقيهوش. فطبعا انا بفضل ايزي فيل لان هو سريع شويه في الشك، يعني بيشد بسرعه. معدل الشك بتاعه تقريبا نص ساعه. تمام. طبعا عشان ما اطولش عليكم كتير هنبدا دلوقتي مع بعض اوريكم ايه ازاي تعمل المعجون. زي ما قلت لحضراتكم، جردل البلاستيك وبتحط فيه كميه الميه اللي انت محتاجها او اللي انت شايفها مناسبه ليك، لان زي ما قلت لكم هو نص ساعه وبيشد بيقفش. فطبعا ايه، فانت المفروض ان انت بتعجن شويه بشويه ما تكترش. كمثال تفتح الشكاره ونبدا كده مع بعض. وتحط كميه المعجون اللي انت شايفها مناسبه. طبعا الاحسن ان هو ولا يبقى شديد قوي ولا يبقى ضعيف سايل يقعد يوقع عليك ويبهدلك وما يظبطش الشغل معاك. فانت بتعمل معجون خامته وسط. واحدة واحدة كده بتحط المعجون لحد ما توصل للدرجة أو للجودة اللي أنت خلاص شايف إن ده كده هيبقى إيه مناسب ليك. كثافته تكون كويسة، ولا هو خفيف قوي ولا هو شديد جدا. لا، أنت بتعمل حاجة وسط. قلب كويس. طبعا يفضل إن أنت تستخدم المضرب التقليب، بس في حالة إن مفيش فبتضطر طبعا إيه بإيدك. كده انا قلبت المعجون ووصلت للمستوى اللي انا شايفه مناسب ليا ولشغلي، اللي هو ايه، مش خفيف مش سايل ومش شديد، يعني حاجه وسط كده حلوه. شايفين الخامة كويسة جدا، ولا خفيف قوي ولا شديد، الوسط، بحيث لما تسحب ما يبقاش تقيل مع ايدك وما يتعبكش، وما يبقاش سايل يقعد يوقع عليك ويبهدلك وكده. دي كده افضل جودة للمعجون او لمعجون الجبسن بورد عامة يعني. طبعا بالنسبة للسكاكين اللي انت بتشتغل بيها على حسب بقى ايه امكانياتك. لو في حاجه ستانلس زي كده تبقى طبعا كويسه جدا وهتبقى مريحه معاك في الشغل وجوده الشغل بتاعتها كويسه. في حاجات تانية بتبقى
في سكاكين تانية بتبقى خامتها زي كده صاج، زي دي كده. طبعا هي مش قوي في الشغل، او مش اللي هي، او مش حلوه قوي، بس برضو بتقضي الغرض. لو دي مش موجوده دي موجوده، اهم حاجه الايد اللي شغاله. في حاجه تانية بنستخدمها وهي الباغات البلاستيك. الباغات البلاستيك دي زي باغه خامتها بلاستيك شديده، مش ضعيفه، حلوه. بنستخدمها في الاماكن الضيقه او الحاجات الضيقه او الليد الداخلي او الحاجات اللي زي كده. وفي منها مقاسات واشكال كتير يعني. بس الموضوع بسيط خالص، وهنروح مع بعض برضو عشان اوريكم ايه ازاي تسحب المعجون او تفرد المعجون. نيجي دلوقتي يا جماعه لمرحله ازاي امعجن. دلوقتي هتجيب قطعه معجون على السكينه معاك، ما تكونش كبيره عشان ما تقعدش تقع على ايدك وتضايقك. قطعه معجون معقوله يعني. وما تعوز خد تاني وتقلب المعجون، تديله تقلبتين كده. ودلوقتي نبدا في مرحله فرد او سحب المعجون، زي مثلا وليكن كده. ركز معايا، لازم تكون ايدك في نسبه ميول، ما ينفعش تبقى ايدك واقفه. يعني وانت بتفرد معجون تفرد كده مثلا كده. لازم تبقى ايدك في نسبه ميول، ما ينفعش ايدك تبقى واقفه. ايدك لو واقفه تسحب هتشيل اللي انت حطيته، هتشيله تاني. طبعا ده غلط. انت ايدك بتميل شويه وانت شغال، وليكن كده في ميول. واهم حاجه ان انت ما تسيبش حرف في نهايه السكينه بتاعتك. يعني السكينه وانت بتسحب من بره تبقى قافل جامد، من قدام تبقى فاتح السكينه ميل. يعني ايدك فيها ميول بس من بره قافل جامد، ما تسيبش فيها حرف عشان ما تتعبش النقاش او تتعب اللي هيصنفر او اللي هيمعجن او المهم ان انت ما تسيبش حرف كده. بالطريقه بس. دي كده يا جماعه كانت طريقه ازاي تمعجن سقف جبسون بورد، وهي دي كانت طريقه المعجون المظبوطه او الصحيحه. طبعا هو مفيش مرحله المعجون مفيش فيها شرح اكتر من كده. هي اكتر ان انت تعود ايدك بقى، تتعود على السكينه وعلى مسكتها، ومع الممارسه ايدك هتتظبط وهتعمل شغل نظيف. بس الاساسي الحاجات الاساسيه البسيطه الاوليه انا شرحتها لك، زي ودي اهم حاجه اللي هي مسكه السكينه. ان انت تمسك السكينه وتسحب بيها، لازم يبقى ايدك في ميول في السكينه. ما ينفعش ايدك تبقى واقفه، ان وقفت هتشيل اللي انت فردته تاني. لا ما ينفعش، لازم يبقى في ميول كده. دلوقتي هروح اوريكم ازاي تشتغل بالباغه او بالفبره البلاستيك في الدورانات. ازاي تشتغل في الدورانات وازاي تجيب الليد الداخلي المعجون. طيب دلوقتي يا جماعه هوريك ازاي تقدر تشتغل بالباغه البلاستيك او الفبره البلاستيك، ازاي تشتغل بيها وفي نفس الوقت ايه فايدتها. ما انت معاك السكاكين، ايه اللي يخليك تشتغل بدي؟ دي ليها ميزه والسكينه ليها ميزه ثانيه. كمثال
الباغه البلاستيك حلوه جدا جدا في الدورانات، بتظبط الدوران ظبطه محترمه، حاجه يعني نضيفه قوي يعني. كمثال لشغل الباغه، الباغه الكبيره ممكن اظبط بيها او اشتغل بيها او افنش بيها في البطنيات او في اي دوران، وليكن اهو دوران زي كده. وكذلك الامر زي ما قلت لكم، لازم ايدك يبقى في ميول، ايدك تبقى مايله، ما ينفعش تبقى واقفه هتشيل اللي انت حطيته، لازم ايدك تميل وتفرد المعجون كده. ظبطت الدوران ظبطه حلوه ومظبوطه، ما فيهاش اي مشاكل، احسن بكتير من السكينه. وبتروح ماشي كده شايل اي حاجه زياده فوق وتشيل اي حاجه زياده من تحت. طيب كده احنا عرفنا الباغه الكبيره ممكن تعمل بيها ايه. طب الصغيره دي بقى مخصصه للليد الداخلي من جوه. في ناس بتستخدم سكينه كويسه مش وحشه، بس الباغه البلاستيك بتديك جوده شغل اعلى وانضف. كمثال برضه، تاخد كده على السكينه وايدك بتخش جوه، تخش بالميول تبدا تسحب، وكذلك الامر ايدك مايله. فركت المعجون بتاعك تبدا تظبط بقى، تمشي ماشيه كمان كده تظبط بيها عشان ما تسيبش فواصل او خطوط او اي حاجه. تمام كده. الليد الداخلي بنستخدم فيه الباغه الصغيره، والخارجي بنستخدم فيه الكبيره، الباغه الكبيره اللي انا وريتها لكم. وده يا جماعه كان فيديو لطريقه عمل معجون الجبسن بورد، وطريقه ازاي تمعجن الجبسن بورد. يا رب يكون الفيديو عجبكم، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.